يي يي شو هلكت اليوم فتلات بالسوق، لك شيء اتوفق شيء ما اتوفق، بس اخر شيء جبت كثير شغلات. لو بتشوفي شو جبت، شغلات حلوة بجنن. تشربي قهوة؟ ايش بكي بكير لسه ولا بدك تخلصي مني يعني؟ لا ابدا ولو، بس انا قلت اكيد نشفان ريقك من الفتله. لا حبيبتي شربت بالسيارة. لك عدي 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 جنان احكي لي. عن شو بدي احكي لك؟ جهزتي فستان؟ طبعا ولو، عرس اخواتي حبيبات قلبي وما جهز لهم فستان. ايوه، شو لونه؟ اخضر. اخضر. اصفر. اصفر؟ ولا عليكي. ايه خلص قولي، ما بدك تقولي لي. شو خايفة البس مثلك يعني؟ لا تخافي. ايه لانه انا اكبر همومي بالدنيا انك ما تلبسي فستان نفس فستاني. انا رح ساوي قهوة، احسن شيء ساوي قهوة، لازم نشرب قهوة. بتتري والله إذا ما بخلي العرس كله يحكي فيني بفستاني ما بكون اسمي سارية. الو، اهلين، منيحة وانت كيفك؟ لا ما فيني شيء، بس تفاجأت من اتصالك. ايه طبعا فاضي. okay اتفقنا، bye. دقيقة بس افتح الباب. مرحبا. طور قلبي، ميت اهلا وسهلا. كيفك؟ بخير، انت كيفك؟ كيف التحضيرات عندكم؟ على قدم وساق. أهلين حبيبي، يعطيك العافية حبيبي، اشتقت لك. تشتاق لك العافية، كيفك؟ منيح حبيبي. كيف كان السوق معكم؟ يي هلكت حبيبي هلكت، بس يعني توفقت آخر شي، ما بنخاف علي. اختي كأنك مو عاملة حسابي بالقهوة؟ يي تقبر قلبي انت، هلا بتاخذ فنجاني وانا بساوي فنجان لإلي. وين اخواتك؟ اخواتي والله عند الخياط. يي بتعرفي انه راح عن بالي اسألك عنهم، ودخلك ليش هلا عند الخياط؟ شكله بطيء ما؟ لا والله بس مثل ما بتعرفي القماش كله حرير وعليه احجار كريمة والماس، فبده وقت بالشغل يعني. ايوه انا ما عندي خبر، لانه نحن والله ما بنحب نبالغ ونوفر بهالقصص. جيبي لي فنجان قهوة اختي الله يرضى عليك. لك من عيوني تقبر قلبي انت. اسمع الجواب، سمعت؟ الفساتين حرير وحجر والماس. لك حاجتك حاجتك حسد وغيره، عايشه عيشة ملوك. مو حسد ولا غيره، بس بكره بدي الماس. خلص على العرس رح اجيب لك. عم بقول لك بكره. لك خلص بلا ما يسمعوا اخواتي هلا. ايه ما عليك، انا بدي اياهم يسمعوا. مبروك ساره. الله يبارك فيكي حبيبتي. ها؟ هلو هلو ليش؟ عروساتنا الحلوين. اي والله والله البيت شو بشع من دونكم، ما عم طيق فوت عليه، اشتقت لكم. ونحن اشتقنا لك. اهلا وسهلا اخواتي. هلا كيفك اخي؟ هلا حبيبتي، هلا. تقبر قلبي. كيفكم؟ شو حليانين على الزواج؟